ايش عندك تقدم هنا بالموكب مالتنا؟ ليش خاله؟ اطلع من الموكب. خاله، شنو السبب؟ اطلع من الموكب. يا الله، ايش أحسن لك. بيكم تصيحون؟ زيد، تدري شغله؟ ايه. تدري انا بقمة السعادة والفرح؟ ليش؟ شنو السبب؟ انا اقول لك السبب. من عرف الطريق الحسيني هو طريق التوبة وباب التوبة الى الله. علاوي، اريحك بكلام. اي حبيبي. علاوي، ما في اجمل من خدمة الحسين. أي. وهاي الخدمة تجي بالسنة مرة، وانا انتظرها والعالم كلها تنتظرها يوم بعد يوم. الحمد لله والشكر، الحمد لله. ولو اقول لك شغله زيد. ايه. اني عندي سمعه مو حلوة قبل بالماضي، وكل انسان عنده ماضي، ولكن تعلمت من اغلاطي ومن اخطائي وهداني الحسين على طريقه، فالحمد لله والشكر، وان شاء الله يتقبل توبتي. ماجور ان شاء الله ابو حسين، ماجور. منا ومنكم حبيبي. موفق ان شاء الله. ما الله والديك يا اقول عمر. لك، انا بس خلي اجيب الغراض وارجع لك. يلا حبيبي، منتظرك، مو تاخر. لا لا، ما تاخر. هذا الجاب هنا، ومن سمح لي يخدم بالموكب؟ اذا ما طردتك فلا اطلع انا وزيودي علي. خالة زين، شلونك؟ لا خاله ولا شلونك ولا هذا الحكي. ايش عندك تخدم هنا بالموكب مالتنا؟ ليش خاله؟ اطلع من الموكب. خاله، شنو السبب؟ اطلع من الموكب. يا الله، أحسن ايش لك. بيكم تصيحون؟ زيودي، من قال لك تجيب علي؟ يما، غير جاي يخدم ويانا الموكب. لا، ما يصير. يلا اطلع من هنا، يلا. زيد، من قال لك تجيب هنا؟ يما، غير يخدم ويانا الموكب. برا من الموكب. راح اروح وارجع ما القاه هنا، خوش؟ ليش خاله؟ شو مسوي لكم؟ مأذيكم؟ مسبب لكم ازعاج؟ لا يما، لا مسبب ازعاج ولا هاي، بس الموكب هذا ما توصله. يلا اطلع من هنا. انعم الله عليك خاله، رحم الله والديك. يما، صدق كذي فشلتيني ويا الولد، وليش طردتي؟ زيد، لا فشلتك ولا هاي، هذا الولد بعد ما اريده، خوش لو لا؟ انت شنو يما، نسيت سوالفه، سمعته اللي سوالنا مشاكل بالمنطقة وسمعته على الرايح وعلى الراد. بس يما، يمكن تغير الولد. يما زيودي، ابو طبع ما يبدل طبعه، واحنا بنينا الموكب نريد ناس نظيفة طبعين. يما، ترى طريق الحسين بيه الزين والمو زين، هذا طريق الهداية، وانت من طردتيه كسرت بخاطره، حتى لو كان يتغير هسه بسبب هاي الطرده ومحاربه الناس له ما راح يتغير، وراح يسلك بس الطريق التعبان، وراح هاي تولد بس المشاكل وواحد ورا واحد. هاي حكاية تفيدك. خلي اروح اكمل واجهز الغراض مالت الموكب، احسن لي من الدوخه مالت الراس مالتك انت وهذا. السلام عليكم عمو. هلا وليدي صفاء، وعليكم السلام. اقول لك عمو، ليش واقف هنا ما تمشي عن الموكب؟ قصدك موكب ام زيد، مو؟ اي، موكب ام زيد. لا عمو، اجيت خدمت وياكم وطردوني. لا عمو، لا تخليها بخاطرك وامشي خدم ويانا بالموكب. لا عمو، ما اروح، حقهم زيد من تطردني، لان انا ماضي مشاكل وطلايب ومجزع اهلي ومنطقتي. ماكو انسان ما يغلط، ودرب الحسين مفتوح للتوبة. لا، اعذرنا عمو، ما اروح. يلا عمي، في امان الله. الله يعني. دير بالك توقف بوجه واحد ماشي بدرب الحسين حتى اذا عنده معاصي. يا اقول لك يما زيودي. ها يما. هذاك مو علاوي؟ ها يما، شفتي؟ لو كان يريد يرجع الطريق القديم ما طلع وخدم الزوار ووزع بثواب الحسين. اي والله. يما علاوي، تعال. هاي يما زيودي. اقول لك يما، اريدك تسامحني. علي من يما؟ والله يا يما علاوي، انا حكمت عليك على ماضيك واريدك تسامحني. لا يما زيودي، صديق كذي انتم غاليين على قلبي، وزيودي اخوي، والماضي ماضي راح، والحمد لله والشكر، الله هداني بخدمة الحسين. يلا يما علاوي، على قولتك الماضي مضى، مو صحيح؟ ايه. هسه روحوا يا زيودي عدلوا الموكب على مود تبلشون توزعون. يلا زيودي. يلا اخوي. رحم الله والديك. الله.